زين هاي منو هاي؟ ها؟ منو هاي؟ من امي هاي. ها يسمون يابس، يسمون يابس يابس. الصبح اروح احسن ما يخلوني. بس الصبح كافي، بس الصبح ماما خاف التعبين ترحين لهناك. لا كذي انا اما اقول ابني خطير سحب حقي ما اكل اودي ابني. الله والله احد يعطيني شيء ما يعني من ما كذي اسوي اضمه له، ما اكل اخليه اودي له هيك صايرة بي سويه. ما تاكليها؟ لا. تضميها وتعطيها لوليدك. اي والله. الله. من كوظم هاي الام خاف تقول من الام حبيبه. الله يكون بعونك يا يمه، الله يرزقك، الله يحميك، الله يحفظك، الله يكثر من امثالك. هاي امك، امك دير بالك عليها. هاي امك. الله يرزقك، يرزقك الله يرزقكم، يعطيكم العافية. زين.